السلام عليكم. اليوم جيتكم بواحد الفيديو اللي هي غادي نبدا فيها ان شاء الله البروسيدور ديال الفيزا. ديجا كنت درت لا فيديو الاولانيه، كنت هضرت فيها على الكارون، حيت يعني هو اللي كيبان ليا انا يعني اللي عنده لي دوكيومون بزاف اللي خاصهم فريمون يتجمعوا قبل. اما هادشي اللي غادي نبداو فيه دابا فهو ساهل، يعني تقدروا فريمون الا عطيتوه ميم با 15 جور يعني غادي تجمعوه كامل. اول حاجه غادي نديرو اليوم في هاد لا فيديو هادي هي لو فورمولير ديال الفيزا، اللي هو كيكون مهم بزاف حيت هو اللي كيكونوا فيه لي زانفورماسيون ديالكم وديال حتى ديال الكارون. يعني بارفوا الا كان عندكم الكارون في لا فرنسا ولا ميم غير لا فامي، واخا ما تكونوش غادي ديروهم كارون، زعما واخا ما يكونوش بروش، يعني مثلا لي كوزان ديالكم ولا هذا غادي تقدروا تذكروهم هنايا، يعني يقدروا ينفعوكم. المهم اول حاجه اللي بغيت نقول لكم بالنسبه للناس اللي كيقولوا لي عافاك صيفط لينا زعما شي سيت ولا شي دوكيومون اللي فيه لي بياس اللي خاصنا نجمعو. ديجا قلتها لشي وحدين فيكم يعني في الفيسبوك باللي راه الفيزا بلوتو السيت ديال الكونسولا كل عام كيدير ميزاجور. هو يعني ما كيز... تقريبا ما كينقص حتى حاجه وما كيزيد حتى حاجه من هذه الاعوام، مي ما كيمناش انه خاصكم تسناو حتى تشوفوا لا ميزاجور ديال هذا العام ديال 2018. داكشي علاش دابا الفيزا ملي كندخل للسيت كيعطيني ايرور، يعني فاش كندخل لي بياس اللي خاصكم تجمعوا بيس فورنير كيعطيني ايرور، يعني مازال ما داروش لا ميزاجور. دونك ما غاديش نقدر نصيفط لكم، يعني انا دابا هادشي اللي كندير لكم غير لي بياس يعني اللي كنا جمعنا حنايا داك العام. يعني en se basant sur l'expérience ديال داك العام ماشي ديال 2018، ما يعني اون جينيرال راه ما كيتبدلش. يعني كاينين لي بازيك، يعني الا كانت كتبدل شي حاجه كتبدل غير بالنسبه للكارون، واش يعني يكون بروش ولا يقدروا يديروا دي زعما دي زيكسيبسيون جو سي با صراحه. ولكن المهم ما عرفتش يعني كلها يقدروا يديروا دي ميزاجور فيها شي حاجه جديده، ولكن بالنسبه لي فورمولير والوراق اللي خاصكم تعمروا راه كيبقاو دائما خاصهم يداروا. الوغ سي بور سا كيف كتشوفوها هو السيت هذا قدامكم. فاش كنكليكي هنايا على لي بيس كيعطيني ايرور 404، يعني ما يمكنش. يعني الا بغيتو تبداو تجمعوا يعني خاصكم تشوفوا هاد لا فيديو. بون بالنسبه للفورمولير ديال الفيزا ها هو هذا، نوري لكم انا هنايا سو فورم وورد. حيت فرانشمون بغيت نقول لكم بلي يعني هذا هو الفورمولير، كتكون فيه تقريبا واحد 32 كيسيون خاصكم تجاوبوا عليها، وفي الاخر كتكون لا سيناتور ولا دات اي لو ليو. هاد الفورمولير هذا يقدر يعني هو اللي كيعذب بزاف، حيت كيكونوا فيه دي كيسيون كيتشابهوا، جون كتجاوب على لا كيسيون وكاين دي كيسيون ما مفهومينش بزاف، يعني خاصك فريمون تسول عليهم. مي هادشي علاش انا هنايا. المهم يعني باش تعمروه بعدا كاين 3 ديال الطرق باش تعمروه، سواء تكتبوا بيديكم الا كان عندكم الخط مزيان، ولا شي واحد في لافامي ديالكم كيكتب مزيان. وي ممكن. بالنسبه للوكا ديالي انا صراحه ما كنتش كنكتب مزيان وكنت عذبت معايا الدار بزاف صراحه. حيت هما يعني بابا واختي كانوا كيكتبوا ليا، والمشكل انه كانوا كيكتبوا ليا وكيغلطوا في شي حاجه، يعني كنقول لهم نو صافي خاصها تعاود كامله. دونك فريمون كتبوها ليا شي 3 المرات. وفي الاخر ما درتش داكشي اللي كتبوا ليا. في الاخر ملي قلت لهم عاودوها ليا صافي قالوا لي راه حنا عيينا وهذا. مشيت درت هاد الطريقه اللي غنقول لكم دابا. كاينين جوج، يا اما تاخدوها في الوورد بحال هكا اللي بغيتو راه نصيفطها لكم في فيسبوك، وتكتبوا فوالا نتوما كتشوفوا، يعني تقدروا تكتبوا لو نون ديالكم هنايا هاكي وي. المهم يعني هاد الطريقه مزيانه سهله بزاف، تقدروا تكتبوا يعني، ومن بعد تمشيو لجوجل وديروا كونفرتير وورد اون بي دي اف وترجع لكم بي دي اف وتقدروا تامبريميوها عادي. يعني ما بغيتوش تخلي واحد الوورد نورمالمون الا بقى كيقدر يتخسر لكم فيه شي حاجه، من الاحسن تكونفرتيو البي دي اف وتفيريفيو مزيان ومن بعد تامبريميو. سينو الا ما بغيتوش ديروا الطريقه صراحه انا ما كنتش درت هاد الطريقه هادي، حيت ما كانش عندي ديك الساعه هاد اون فورمات وورد بحال هكا. هذا يلاه لقيته انا وفريمون الطريقه عجبتني بزاف. الوغ كو انا كنت درت هاد الطريقه هذه اللي غنوريكم دابا. كنت جيت لجوجل وكتبت نورمالمون الناس كي تيليشارجيو اللوجيسيال باش يغومبلي يعني ديال باش يعمروا البي دي اف اون لين، باش يعمروا البي دي اف يعني باللوجيسيال بالكتابه. كيكون عندك البي دي اف كتقدر تمود تكتب فيه. الوغ انا جيت غير اون لين، ما كانش فيا لي تيليشارجي وداكشي، ما كانش عندي اصلا ديك الساعه الوقت صافي. درت غومبليغ بي دي اف اون لين اي فوالا عطاني بزاف ديال لي سيت. كنت دخلت لهذا بي دي اف زورو، كتدخلوا هنا كيعطيوك ابلود كتيليشارجي لو بي دي اف ديالك
المهم انا غادي مثلا نختار شي واحد شي بي دي اف، غير باش نوريكم كيفاش كديروا ستارت بي دي اف اديتور. ابخي كيعطيكم هنايا لا كونيكسيون. الوغ ان اتوندون يعطينا الفيشي لي تيليشارجينا. اليزي فوالا. الوغ هنا كتجيو كتكليكيو عليه، و هنايا كيعطيكم كيف كتشوفوا هنايا عندي هاد نحيدو هنايا ديال السكرين. هنا كاين الزوم باش كتقدروا تكبروا هذاك البي دي اف ديالكم باش كيبان لكم مزيان شنو كديروا. الوغ ملي كتبغيو تكتبوا فيه كتجيو هنا كاينه الرايت كتكليكيو عليها، وابري كتمشيو للبلاصه اللي بغيتو تكتبوا فيها كيعطيكم واحد كيعطيكم لا زون باش تكتبوا. الوغ كتكتبوا اللي بغيتو، يعني كتعمروا البي دي اف ديالكم وكتبقاو تنزلوا ديروا نفس الحاجه حتى كتعمروا البي دي اف ديالكم كامل. واخا يعني صراحه هاد الطريقه حتى هي مزيانه بزاف، يعني كانت نفعتني انا. سينو الا بغيتو راه نصيفط لكم هذا ديال الوورد، حتى هو طريقه يعني مزيانه باش تعمروه. دابا غنمشيو للفورمولير شنو كيفاش خاصكم تعمروه. الوغ هذا هو الفورمولير ديالي انا اللي كنت عمرت هكا، يعني فاش عمرته بداك بي دي اف اون لين هكا عطاني في الاخر. الوغ اول حاجه في الفورمولير فاش كتجيو دوموند دو فيزا بوغ ان لونغ سيجور، فوالا كتلقاو هنايا فوتو. اللي كنصحكم هو الفوتو ما تلصقوهاش، يعني ديوها معكم نهار غديروا لا ديبو ديال الدوسي ديالكم. مثلا نعطيكم مثال، انا فاش ديت معايا لا فوتو وحيت بحكم انني انا فوالي، وقلت لكم ديجا قلت في الفيديو ديال واحد ديال الفوال، قلت لكم باللي ما قبلوا لياش انني ندير لهم فوتو بالفوال هنايا. الوغ تصورت عندهم تماك بلا فوال. الوغ كون كنت نسقها كنت غنلقى بروبليم مع الفورمولير، يعني ما غادي تخسر وغادي يخصني، دونك ما كنتش منسقاها وقال لي ما غاديش ديري هاد لا فوتو هادي. وممكن بارفوا يعني كيكون ماشي حتى كيسيون ديال الحجاب، يعني هما كيكونوا عندهم دي نورم ديالهم، مثلا غير كتكون غير لاغيير، يعني مثلا ماشي في داك لا كولور اللي بغاو هما. الوغ كيخصك تبدلها، دونك من الاحسن ما تلصقوهاش. الوغ تاني حاجه اللي خصكم ديروا هنا، خصكم تكتبوا هذاك لو كود ديالكم ام ا ديك ديال كومبوس فرانس، حيتاش لي دوموند لونغ سيجور ديال بالنسبه لي زيتوديون كيكون عندهم واحد لا بريوريتي، يعني كيتريطاو بالزربه ملي كيعرفوا باللي راه ايتوديون، يعني ماشي غير لونغ سيجور على ود غروبمون فاميليال ولا شي حاجه. فوالا كتجيو هنايا هذا كاشي دو بوست امبلاسمون دو تالون، ما كديروا فيهم والو. كتبداو بلو نون ديالكم، بيان سور لو برينون، date de naissance, lieu de naissance، هادشي يعني راه عادي تحد، يعني داكشي راه عادي، يعني ما غاديش تلقاو فيه مشاكل. لي انفورماسيون ديالكم، لي كوردوني ديالكم، ناسيوناليتي، فوالا بيي دو نيسونس، لو سيكس بيان سور، ليتا سيفيل، اي شنو تاني بور لي مينور. هنا بور لي مينور لو نون لو برينون اي لادريس دو توتور ليغال، يعني الولي الامر ديالهم كيخصو يديروا لي مينور. هنايا نيميرو ناسيونال ديدونتيتي، فوالا كتدخلوها. سينون كتدخل يعني نيميرو ناسيونال ديدونتيتي، تقدر تدخل لهم سوا د لا كارت ناسيونال سوا د الباسبور. انا ديك الساعه كنت درت لا كارت ناسيونال. تيب دو دوكيومون دو فواياج باسبور اوردينير، الوغ كتكوشي هنايا باسبور اوردينير بالنسبه لي زيتوديون. نيميرو دو دوكيومون دو فواياج، هذا هو النيميرو اللي كاين في الباسبور ديالكم، يعني ضروري خاص يكون عندكم باسبور ديجا عندكم اللي بغيتو تعمروا هذا الفورمولير هذا كتكتبوه. لا دات دو ديليفرانس، كتاخدوا هادشي كامل، هاد لي انفورماسيون كاملين كتاخدوهم من لو باسبور ديالكم. لا دات ديكسبيراسيون ديليفري بار، مهم يعني كتكتبوا لا بريفكتور اللي خديتو فيها الباسبور ديالكم. لا دات بلوتو لادريس ديالكم، فوالا كيف ما مكتوبه في لاكارت ناسيونال، ما تنقصوا حتى حرف وما تزيدوا حتى حرف. لادريس الكترونيك ديالكم، لو نيميرو دو تليفون. بون على ليبوك انا كنت درت هاد النيميرو التليفون ديال بابا، حيتاش هاد القضيه نقول لكم علاش درت ديال بابا، حيتاش هما ديك الساعه قالوا لنا باللي الفيزا ملي كيبغيو يعيطوا عليك باش تجي تاخذ لو روتري ديال الباسبور باش تشوف، يعني من بعد ملي كتدفع الدوسي باش تشوف يعني واش عطاوك الفيزا ولا لا. ملي كتكون عندك ماروك تيليكوم كيوصلك لو ميساج. كاين بارفوا كتكون عندك اورانج ولا جو سي با انوي ما كيوصلهمش لي ميساج. الوغ انا على ليبوك كانت عندي ديك الساعه اورانج، دونك عطيتهم ديال بابا حيت كان عنده ماروك تيليكوم. فوالا
le numéro de titre de séjour en cas de résidence dans un pays autre que celui de la nationalité actuelle vu indiquer le numéro du titre de séjour. هادشي يعني الا كنتي بالنسبه للناس اللي هما مثلا كيكونوا من الكوت ديفوار ولا من السنغال وجاو كيقراو في المغرب وبغاو يمشيو يكملوا في فرنسا، فغادي خصهم يعمروا هادشي. انا ما كانش عندي هادشي فيه شي حاجه. فوالا لاكتيفيتي بروفيسيونيل اكطويل بالنسبه لي انا كنت ديك الساعه ايتوديونت، يعني كنت مازال كنقرا في التروازيام اني دو ليسونس. Voilà, employeur, يعني pour les étudiants, nom et établissement et adresse de l'établissement، يعني l'établissement اللي كتقرا فيه انت ديك الساعة في المغرب. voilà انا درت لهم لادريس ديال لافاك طريقة جديدة خديتها من لا كارت ديتوديون ديك الساعة. je sollicite un visa pour le motif suivant études bien sûr غتكوشي études. هنايا nom adresse courrier numéro de téléphone en France de l'employeur، يعني هنا كتعمر ليهم لادريس ديال لونيفرسيتي اللي غادي تمشي ليها نتايا، يعني باش تعرفوا يعني هاد لي دو كيسيون هادو كيتخالطوا بارفوا. مي شوفوا مزيان، يعني لا كيسيون الاولى كديروا لادريس ديال ليتابليسمون اللي نتوما كتقراو فيه دابا ديك، يعني وهذا غديروا اللي غتمشيو ليه العام الجاي ان شاء الله، يعني لاكسبتاسيون ديال لونيفرسيتي اللي جاتكم اللي غادي تمشيو ليها. quelle sera votre adresse en France؟ بون هاد لادريس هادي اللي درت انا هنايا هي لادريس ديال لونيفرسيتي. علاش غتقولوا بيان سور غتقولوا بلي كيفاش غنعرف انا لادريس ديالي وانا مازال اصلا ما عنديش حتى شي لوجمون تماك، ما عارفش راسي فين غادي نسكن. الوغ انا درت لادريس ديال لونيفرسيتي وما كاين حتى شي بروبليم. date d'entrée prévue sur le territoire، بون انا كنت درت لهم لو 25 اوت ونيت سبحان الله فريمون جيت لو 25 اوت يعني انا فريمون درتها يعني غير ديك الساعه كنت غادي ندفع لو 31 جويي وقلت زعما نديرها بعيده، درتها لو 25 اوت وصدقني جيت لو 25 اوت. مي هما عطاوني يعني ابارتير دو 20 اوت نقدر نجي ديك الساعه. durée prévue بلاتي durée prévue de séjour sur le territoire de la France. بون انا بزاف ديال الناس كيبقاو كيعذبوا راسهم يعني محمقوا راسهم مع هاد لا كيسيون هادي. درت entre 6 mois et 1 an، يعني سي فري كو لا فورماسيون ديالي فيها ماستر يعني 2 ans، يعني نورمالمون كيقولوا سوبيريور ا 1 an، مي انا كنهضر غير بالنسبه لهاد العام حيت انا الفيزا اللي غادي يعطيوك اصلا غير ديال العام، يعني راه ما يهمكش يعطيوك فيزا ديال 2 ans بالنسبه لونغ سيجور étudiant. دونك entre 6 mois et 1 an. Si vous complétez et effectuer ce séjour avec des membres de la famille، انا نو ما كنتش يعني الا كنتي غادي تمشي، يعني الا كنتي غادي تمشي دوز هاد لو سيجور هذا مع ان ممبر دو تا فامي، يعني غتكون عنده خاصك تقول لهم هنا شنو لو ليان ديالك معاه ولو نون ديالو، المهم لي زانفورماسيون ديالو هنايا. quels seront vos moyens d'existence en France؟ بون بالنسبه لي انا ديجا كنت سي فري كو يعني هذه حتى هي انا كانت حمقاتني حيت انا كنت دايره لو غارون برينسيبال ديالي هو مون فرير اون فرانس، مي يعني هو يعني كان سولفابل يعني انجينيور وحمد يعني كان مزيان. مي انا كنت دايره كارون فاكولتاتيف وكنت دايره البلوكاج عند لو كارون فاكولتاتيف. الوغ انا سي فري كنت دايره لو كارون برينسيبال ديالي اون فرانس، ولكن انا منين غادي نعيش يعني هو هاد لو ترانسفير هذا ديال اللي دايره ديال لو بلوكاج. الوغ كتبت لهم هاد لو ترانسفير بيرمانون ايتي ريفوكابل دو تران بازي سور 12 mois. قالوا لي serez-vous titulaire d'une bourse؟ انا نو، يعني حيت ما كانت ديك الساعه ما عندي حتى شي بورس، يعني ما تقبلت فيها ولا شي حاجه اصلا ما دفعتش حيت ما عندناش الحق. serez-vous prise en charge par une ou plusieurs personnes en France؟ درت وي ودرت prise en charge par mon garant frère طرران مهم. يعني لي زانفورماسيون ديال الغارون ديالي سي وي انديكي لور نون ناسيوناليتي وهذا مهم لو نون ديالو ناسيوناليتي بون هو عنده ناسيوناليتي فرانسيز. دونك voilà. avez-vous déjà résidé plus de 3 mois consécutifs en France؟ بالنسبه لي انا كانت نو. دونك فوالا وهاد لا كيسيون سي وي بريسيزي هادي بالنسبه ليا نو، دونك ما غاديش نجاوب على هادشي. وفي الاخر كديروا لو ليو اي لا دات وكديروا لا سيناتور ديالكم، يعني فريمون ما فيه شي حاجه كتير هاد لو فورمولا، ولكن خصكم يعني بالنسبه لهاد لي كيسيون سورتو الاخرانيين اللي فيهم لي غارون لي ممبر دو لا فامي، يعني خاصكم تعمروهم بالعقل. فوالا و جيسبر فريمون انه يعني ما تبقاوش تمشيو بعيد وتفكروا بزاف وهذا. واللي بغيت نقول لكم هو
هاد الفورمولير ما تبداوش تعمروا، ما ديروش الخطا. يعني درت انا صراحه كنت عذبت معايا الدار بزاف. علاش؟ حيت كل فين ما كانت كتجيني شي اكسبتاسيون كنبقى نقلب على فورماسيون كتعجبني كنقول هذه هي اللي بغيت. الوغ كنجي كيخصني نعاود الفورمولير على قبلها حيت هنا كاين لادريس ديال لونيفرسيتي. الوغ درت الفالونسيان، درت لو افو، ابخي يعني كتبت لي هو. دونك كنصحكم ما تعمروش هادشي، ما حتى بغيتو تعمروا عمروا شي لاخر وخليو هاد البلاصه هادي حتى تكونوا متاكدين بلي هذيك هي لونيفرسيتي اللي غتمشيو ليها وهي اللي غادي تفاليديو. وان شاء الله كل شيء يدوز مزيان، ونتسناو لا فيديو الماجي ان شاء الله غادي نهضر فيها على على لي زوتر فورمولا، حيت كاينين دوطخ فورمولا، كاينين 3 فورمولا نورمالمون، ديال لوفيي وديال والاخر ديال ايتو. دونك ان شاء الله غادي ندير لكم لي فيديو وحدين اخرين باش تشوفوا مزيان الفورمولا كاملين كيفاش غادي تعمروهم، حتى بالنسبه ليبرجمون وكل شيء. يعني غادي نعطيكم لي زاستيس اللي كنت كندير، لا ميم لي زاتر اكسبليكاتيف. فوالا، بون كوراج.